የእሱ ተከታይ በዛ ይጣደፋል በዚህ ቮት ለማድረግ በዚህ ቪዲዮ ለመስራት ምናምን እሱ በኋላ ምን ገብቶ እኔ ቮት አድርጉኝ አይደለም ምን አይደለም በጣም ነው የገረመኝ ማርያም በጣም ነው የተቃጠልኩት ከዛ ምን አገባኝ ፀሐይና አዶ ሓደየን ሁለን ኣብ ልጸልመተካ ግዜ ይብርሃልካ ነገር ግን ሓንተ ፈላላይ ኒያት ፀሐይ ተጠፊኣ ምስ ዓረበት ተመሊሳ ትመጽያ ነው ተዓሪዋ ግን ተመሊሳ ትመጽ ደካ ዓበይቲ እና ተመሊሱ ለይ መጸካ ነገር እና ብጣዕሚ ትፈትዮ ነገር ለለ ታይ ትገብረሉ ሃምለለካ ላኦም ከሓድ ገርኹም ያ ክብርልና ታትፈቅና ኣነ ብጣዕሚ ፈትዮ ያ ዚኣ ትገርም ብጣዕሚ ትገርም ሓሳብያ ባይዘወይ ታክለኩም ሲ ናይ ኣዶ ፍቅሪ ኣይሙን እንዲዩ ናይ ኣዶ ፍቅሪ ልዕሊ ማንም እዩ እናስ ኣዲኹም ትፈትው ማለት እዩ ኣብዛ ቪድዮ እዚኣ ቻሌንጅ ገብረኩም ኣዲኹም ትፈትው ኣብ ኮመንት ናይ ኣዲኡ ፍቅሪ ጽሒፉ በቃ ብዝገርም መልክዑ ብዝገርም ናይ ሓሳባት ኣቃናቢሩ ኣለኩም ምሽ በቃ ሓሪፍ ዝኾነ ብዝመስጥ መልክዑ ናይ ኣዲ ፍቅሪ ናይ ነዲኡ ማለት ነዲኡ ከም ዝፈትዋ ሓሪፍ ዝኾነ بحريف زخنا صحافة ملك أو كومنت صحيفو نزقمته راندم دينا حدث مريضة ناخذتهم إتي كرشي كاردي كل أخلي داي فاميلي أطار إلي أطار صبح الله واسكت ما فاميلي واسكت صوصتي جنة سلام تعنا حبلي كما يتكونوا كبرات نفتوات تقاتلتي نايداني ماني يوتيوب شانل بيتسب هونكم لو ما أنت خاء كم ترمود سوري لو ما أنت حدا قاش هلنا نايل ما أنت قاش أنا تخون كعا شو ما بعدك تفضلكم يا سفرتيو من أنا دي قاش وشمكي بقى كل نقطة سفرتي أش فاميلي شماي فيور دستايب بهال قتل بقى إيش جايز لما أنت مس فيور خوينا زجرم فيديو تحسينا لكم مثلا بتاع مزجارمو فيديو تحسينا لكم مثلا أنا مارتيو كم ترمود أزمة حوارا ميديا زلو عزرار بتكون زعبات الحبيرنا كرينا الشيء كواتهم كعا لما أنتي أمورا سماي إن أدوناي حيالته أو مو الناس معني رواب لايف سلازي بزعبات سونا كنرينا بتوصحون نعكم يصحون يزهنوا علينا زحزنا فيديو هذا الحين ساعتنا نبوتان تراكمنا لنا نشانل حدث وانكم سب لايك سبسكرايب وشانل لا سبسكرايب مقارجون الفيديو لايك بمقاري جمروا وبشم فياري حموش ميت لايك ايش فاميلي اذا فيديو زي حموش ميت لايك نحدا اتي هما تشالنج انا فيوري نايكلت ميت كاردي كمول على فاميلي دايوا همزه تشالنج اذا فيديو زي حموش ميت لايك نحدا انا فيوري ناي كلت ميتي كاردي كمول على بتوسخون كالا قصل فاميلي نحتم مشيوم كع كالي حرف رياكت نصح لهم مالتي صبق ازيك ايش فاميلي نقصل مجمرة يا فيديو ناس غون لو ما عندي كم تفضل وسهل مثل زخانة بمرقة بحرف زخانة كونديشن خلينا نجمر زهير أملاخي نعين نزرين نزلون عدمان تعنا هذنا آمين من قدنا بارخلنا آمين نستأسر فتحي آمين نستمي مقبي نستجنق قصانت آمين نزحمو محرت هبلنا أقزارنا تعنا خابا خايو سلام كابا خايو آمين حقوس كابا خايو عبا خانا بيت كان مو محرت كالآخلنا سدتنا حترلنا نخلهم تسجدهم زلو بسلام عدومن أبزدليون أبصحيو آمين حقوس كالآخلنا آمين جنزب سلازه اللوكنا آمين تعنا متسنيمو جنزب سلازه اللوكا قسانة متسنيمو محرتك لآخلنا قسانتك هبلنا امين زحلف حتياتنا قديفك تعرقنا آمين فوسخ الآخر آمين ولو يأكل سدتنا يحصلنا آمين ولو تا من رأى زي صحيح مثلكم آمين ولو نا فاميلي كم قال عينت من رأيو بلنا ني أبقش لها مجرم أيو بلنا فاميلي هم تلسا معهم وقلنا آمين ما تبغيو
كم تلقالت ايش فاميلي يا كلكم امين لكم تكون تسفى يقبر امين تلكم انا كلهم تمرق ازي كم زوصحكم رغصنيا او نغازنا كاري بينا دقنا انا كان فتر بقرا بلي عيفلتي مهنياتو جايز زي اي تسعن جن بعرف نسع غيرنا بعرف نسع غيرنا وصار ناصل كاركتر يسحقنا نبي ايوه نحاول يسحق ناصل قال ما انت بقى هنسحق زلنا بزخون يكون عينت فيديو لما انت ما كنسحق كنسحق زلنا بلقنا ما هنغير كنسحق كنسحق نازلنا كسوالي ايش ناصل كايس حاجة أنا كزاربكم متى صلوا نظام شحن زي منكم سباتي إذا تستمعوا قال ملنا من تأذي بنا قال تقولوا سباتي ترديكمني عايز تستمعوا بقص يقولون تسفى راح تورج ترديكمني كم شحن زي بنا من تأي كسي زي قبرنا قال كده أي تقولوا صباح يكون أي تستوروا لها أي تستوروا له منات عنهم منات أمامكم من أي تستوروا ترديكمني بعد فوت إيش أنت قدرت له عرفت بس قلت أنا كوب بيزنا لو أنا مبالي كان نقرأ يكونه طلع تبلنا من أخفالنا نمجمع تكذيب أي تحزنا أي طلع تبلك يقبأك يا برادري طلع أنت بلك كم زين دي هاوس إخاني هذا ريها كم زين هاوس إخذ الله هاو طلع أكتر يقبأك أتمر أتبغى يزوي معك أي تستوهلو أتم نفير تماسلو مونتاي جحم هاوت نيرنا مالتي نقولات كويس ملكت نزي أنا ودها ثانية أي إنديد ما جحمي ليلنا لكم جلس هم أنس أي تقدر صح كاوي كم زي ولا والناس جحم زي مهلنا لكم زي تسوي فاميلي وا تمري أم حدا جزء جن عايزهم بتسفى نور بقى بتسفى إذا بريهم زخل حري دحرك دي عم توصل مسيركم جحم هالي وانا باي جحم خلني وشتري جحم خلني وبقى جحم زي ولا سبعي بقى في يوري لكم حسوا ناصل شيء صحينا عدو حدين كلن قبل صلمتك غزي يورهالك ነገር ግን ሓንተ ፈላላይ ኒያት ፀሐይ ተጠፊኣ ምስ ዓረበት ተመሊሳት መጽያ ነው ተዓሪዋ ግን ተመሊሳት መጽ ደቃ ዓበይቲ እና ተመሊሱሉ ላይ መጸካ ነገር እና ብጣዕሚ ትፈትዮ ነገር ለለ ታይ ትገብረሉ ሃምለለካ ናኦም ከሓድ ገርኹም ያ ክብርልና ታትፈቅና ብጣዕሚ ፈትዮ ያ ዚኣ ብጣዕሚ ትገርም ሓሳብያ ባይዘወይ ታክለኩም ሲ ናይ ኣዶ ፍቅሪ ኣይሙን እንዲዩ ናይ ኣዶ ፍቅሪ ልዕሊ ማንም እዩ الناس عديكم تفوتوا مالتي ابزا فيديو زي تشالنج غوركم عديكم تفوتوا ا كومنت نايديو فقر صحيفو بقى بزغرم ملكو بزغرم ناي حسابات اقانابيرو عليكم مش بقى حريف زخونه بزمسط ملكو نايد فقري ناي نديو مالت نديو كم زفوتوا حريف زخونه بحريف زخونه صحافه ملك ا كومنت صحيفو نزقمطه راندم دي حدث مريضه ناكلتم ايتي قرشي كارد كلو خلي داي فاميلي زي انا مجمره شلمات لي اتكون اقصالك كم زي عيت مبارحات زخون شلمات نشلمان كيدنا جنبز انت حزي ازا تقصل بالخياسي قطم ديوم قطم دي حتتصحافس قطم بقى قطم يكون ناد فقري يزغلص ناد فقرسي نديس كم زفوتوا غيرس بقى ناد فقرس غلص حريف زخونه صحفه كومنت صحفه راندم لي نحد سبيا نحد سمريصه ناكلتم ايتي قرشي كاردي كلهم كومنت صحفوا ناصل سبع سيستر ما تحس تقول لي بلي كتشنقي مخنياتو تقول لي بلي نيوي ما تحس اقر زي بلي الكافي تستماسلي ما تصور زي بلي نيوا ما تحس اقر نيكدي ايوه سواني يا خلاني يزرا هو حواتنا ما تحس صغرو زي بلنا لكن اي تستمع سلام مخنياتو صغرو زي بلنا سلا زلوا ማለት ناصر رؤيدي قدم تمرتن مهارتلناس ممر موتيس فلتت دي حشكم ገንዘብ كلنا تلس اتم فلتت قالتوا لنوركم ساعات ابي بابصيحكم اتم ገንዘብ لولكم ساعات ግና ሞቸኹም ህይወትካ قدم لترددكم ساعات يا حزكي تحشاشناس اسخم خص او كلاسس تاعكم يلكم نيركم
هيوت قطالي أنا فلتت زهالك نايكرشت حزاون كنت قولاي تخلنا بايزوي معناته لا يسمع ماليوز قدم أنا وني بلني بس هو نسب فلتت يولد أنا فلتت يولد إيه نسو جنزب يولد نارس لا تخرخرنا ما بزحتنا بزحت تأكيدنا مالتي كابزو كل سبب أنا بين فلتت يولد نارك خرخرني رمى واي بعد هذا الموضوع بالله بك هلا ينوت فيديو للصراحة مالتي أي زرو كن أنا مالتي عاوزة فلتتي مالت قرشي حنت معلتون كنت وداك تخلي زرو فلتت جن ما نمسب كابر صاح وسط زيكل تايبال تو هو إيه زروس فلتت هاللي كانت قرشون بس رأسها طمطة تخلي غازرو بايزوي أنا كساب حزي عمل لا تايديا فلتت نحرها هالليكا فلتت غير بفلتت غير كجنزة كتير مستعليها you know بجنزة غير هاجن فلتت تمزيد فين زي حازي بزي أزحن أنا كسر بزي أزحن جن غير ما كنا غير كسر حازي أرشيلن بيك بس أكلاس كان أكلاس تايكنير أنا دخان حكي من فريم ما تصاكم لا تحكوا تقول تدلي مسعس انت هتكون تدلي قليل دكتور انا ونحكي ميدانير كاوزو كل سنه كاوزو انت انا مسوقت اللخ بتحكي لي زلك انا ونحكي ميدانير دكتور بقى تمهيره منامن قال بايزو انا كم حكي ميدانير كفتام كوينه منامن اسكي سخم كاب تمرت بيتكم تمهرنا هالكمسي قدم قولعنا هالكمس تاكو تكون تمنينيركم أكون من صحف ناصر لما أنتسي قال زر قبر لوانس دول بلاسي بيكي دحندخ فاكي ميني بايدو إسنخاكو 5 سنتي تروري ورني بيانغولو The Walking Dead لكني وعنا بايدو يقوم ريسا نعت العلقة ጭራሽ ባልዘሮ ነው ወላስ ደርግስና ማሪኽኒ ናትካ አሜ همنا درግ ወታደር ተደብሰ ሰደይ او بسمع بايز أنا تقول عزاي موت نديس كحزي كندي كزيك موتي كل يريو كل كزيك موتي كحنايه كمزي السوز وتي بعلو ولا زي كونس زي زروس قبل في شفتاي ناز حدا زي قال زرقو دوي لاسف كراي افكر كرات نزل كندي فيديو زي صراحه موت كل ما انت زي خونكو سكا حزق زي موت عندي وا موت كان من ندي وبعد عندي انت لها بزخونه تغارو رستورات هيتخالكم اللي في الشفتا اللي في هياروس بطعميهم كيدكم انهمنا يمچهم قصلو بايز ወይ ከምዚ ነገር ዞም ስጥማት ነው አስተናስተማ ብሎ አጤና ብልኩ አብቀዛል ከአን ፍየ ሮስ ትገብሩ حصبيكم ማለት ታቱ ያኺ ናዘልሺ ሓደ ሰባት እንዲኹም ለለ ኣብና ለሐለፈ ህይወትኩም ሙሉ ግዜኹም ናፈቅረኹም ልብኹም እምነትኩም ሂውኹም ከጣም ኮይኑ ብናይ ባዕልኹም ና ምርጫ ስሕተት ጉድለት ስመን ክትቀርቡም ለለኩም ብለ ምፍላጥኩም ልተበደልኩም ሰባት እንዲኹም ኣብና መጀመርያ ህይወትኩም ማለት እዩ ካው ገና ነውነኹም ለይተመለስኩም ብስነ ስርዓት ምሕሳብ ለይጀመርኩም ለይተረጋግዓኹም እትልበደለኩም ሰብ ለምንዳድ ብቻ ልኡ ለግነኹም መሲልኩም ምንም ለይፈልጥ ሓደ ምስኪን ሰብ ስራሕ ዓለም ነበረ ሰብ ወይ ስራሕ ዓለም ለነበረ ሰብ ጠንካራ መንፈስ ለነበረ ና ስራሕ መንፈስ ለነበረ ኩሉ ግዜ ሰሓ በቃ ተስሐቅ ትጫወት ነበረት ወይ ተስሐቅ ትጫወት ነበረ ሰብ ወዲኹም ጋር በለ ይገድስ ማለት እዩ أو لا هو تأتيكم فقري ليفولت سمعت سبب الميدكم لخنا شت مسبلتكم شيطانكم مسمصكم حديكم بمتخد سوات نيكم بتعاملهم زعينت نيكم وداقات سوات مالتي تاغيرمكم بقى انا يهوتي اصلميتمو كل سه همنا يهوتي يصلمت لبهال نيدي بسنكم مالتي وز خساعه تيك توك تريتلخو انا بزح عينت سفيحة تحساسوا نورو سبسم كم تحساسوا صيو ريبوستنا قرلوا على الفيديو إنه بوستنا ولا على الفيديو تتريقوه بالتعميل لحد زناك تقول ودي داون لجبر نجار ولا وادق فيديو ريبوستنا قرات تود لا قال لهم لي تأمن حشاويت مخانا ممسليت مخانا
عينت فيديو ريبوست ناقر إلوعل بسنكم بقى خلت ددبات وي حدا سلسة ددبات بمهلكم بتاع هندي يسويهم لبالا شله مالتي هندي نسرح من فستنا كارينا هندي جقنا سوينا رب سنكم أتيكم هوتو نوسوس عالم نكاتي وي سدت نكوت وي سرحوا حليقو فقود دامست نكوعل وي فقود دامست كتحضر تقولوا سواتي تعينت سواتيكم دك أنا بتعميهم بقى تقرمني بايزوي ناس هو تسألميت خا همزي موراتنا جزا غير خا يولي حل ما بيلخا خير خا تنور هيوت يد بيد تسعوكم يا تغني واخ منم تشغر يولي واو بتعمي زمس تحساب انت ترديكم استعيب زلسي نتم عندكم حد طولات امنا سب هيوتنا مصاحهم طولات ولو زغددكم زيوركم بعالكم تمصوا بعالكم تخدموا كاو دحريو نزغنا سب بزي مخنيات تقروا بزي مخنيات تقروا بزي مخنيات ترحوا حد سبات اليوم حد طوالو وسروا بقى اناتكم نعكم يتزاريكم قرص يتزاريكم وسروا مبارك او حقي اي زرو ودهم قال بزي قدس خلطو يزغلص ملقت حلفو زرو ذا فيديو بتاع ما تمچاتني اتنكم تغبر اقوالات صبو ايكونان اتنكم تغبروا اوداتون صبو ايكونان مالتي ايش ناظم زخنه ثم دك يتفالط ودياسبورا يا كاي امريكا يمصيا سلام ابيلي بهال سلام ارسو بهال تتفالط كوكا دسيلنيو اسره دسيلو ويسس تفالطك خذا ارسو حدار دلي كاي امريكا مصيا دك عدي حشودينا انا بواخا خوازاده لقم نعودين ان حدار دلنا قمصيا زودي اره فازر قد غزي ديك نغركا انا حدار قبري دليك تصنحيا تايتا ولا اسني دي تايو انت مرعيه ولا انت حفظ دلي بك احرقوا شكرا يبلي ولا سيد لين بنحنا كون دلينا سلحمه واي الطيب يزخا ودياسبورا يقوا اتتردي كادو هيوت غير غابي هيوتنا تغير لنا ريزخا واي انا مرعي بك احرقوا انا كخيديا هتشي وي بدياسبورا تريتا سترا تايني وشكر مترات نيخا نفات سيدو تايخا سودو بلين بدي ما تشانو ودي بالي بشو قطعم غاتفس خطعم ري سحبو زاقوري عيد شرانا تنالي خلط حارب تغليقي جايز كن تايو زكا هيدارا ما انا مرعى تغيرو دي ناس قدمس ودي وطيق نيرو كميد نيرو اما زي اكو تايدا تخون نيرا ابويكو بعد مرعى زي المدنيو ما ابوكو الى قددوس ديسنت تقولت تخون لنا راي تودو كل قدد زلا لك تودي هو قد دي زمرعو زلكو بايزو زي اي ندي زمچين مسلكم كاب زم داشنتو زولا زان قولا بتعمي زمچين نزو ايش نازل خصاصي عبيت خصاصي عبيت شمو خصاصي تغيري خاصش كايا غوا كور فريت زغل عزي امنا يش انت تمصي حريو بس ما امي اتك شو خصاص ما تعنا لك تمسري لخونه خطاتهم اللي تكاي فتن تعالوا تعيش منها ليس درغو حتبنا قولوا انا تخصاصي زغانا زي فصين كايرها هو هور فريت ما زغانا زي بحق سمين قريا انا مت فردي لا قصع يا بانا دن فرديت يماني صقام بمززان لخل تورحي مع كوركا باميري جوسي لخل كو فرديت وسينا له فايل تعطي له لبيت مزغاي ملس نخلت واحد ذاكرس باميري بجوسي مع كوركو يا هو زي اسن نمن يتمنى له مسلكم زي زخان ودلاو تيك توك نحرق بوست زل فيديو كل زي نحرق زي طالع انها تفكر يالو ادرز بحال قول علو كل زي يفلت كل زي فتن بوست زلنا زحق زي انا اوتو زحلنا ناصر اشي كوراتن فتواتن تخاتلتنا كتاب حزي بتم زنورو فيديوهات زناقيعكم صحيحكم وكعك عيلكم كم سيلكم فشاخيلكم كتكون تسفانا غبرنا حزك عمقتاو ناي زبينا كم زولكم مالتيو امورا سماي تفطوهم كلكم ان ادوناي افتي بزعات تيك توك كريتيف اوارد 2015 ابلايف تقاومو ندا ناي تقاومو قالات الناس نيرو سلازي تغداي سخن تاي زبل كعا مسخم كوينا حبيرنا كرينا نقصل የሱ ተገታይ በዛ ይጣደፋል በዚህ ቮት ለማድረግ በዚህ ቪዲዮ ለመስራት ምናምን እሱ በኋላ ምን ገብቶ
እኔ ቦታ አድርጎኝ አይደለም ምን አይደለም። በጣም ነው የገረመኝ ማርያም፣ በጣም ነው የተቃጠልኩት። ከዛ ምን አገባኝ? ኦኬ ያው አዶናይ ሀሳብ አልተረዳ። እስኪ ስለ አዶናይ ተውትና እስኪ በቃ ጎበዞች፣ ቮት አድራጊ፣ ለሰው እንዲያልፍለት የምትፈልጉ ከሆነ 2 ልጆች አሉ ላስገባቸው፣ ቮት አድርጓቸው። ለምን በዚህ አንስማማ? በተለይ መብዛሕትኩም ተጋሩስ ትፀርፉን ዝነበርኩም ተጋሩ ኢኹም ነው ሓሳድ ገለገለገለትኩም ነበርኩም። ኣነ ሓሳድ ኮይና ኣይፈልጥን። ኦኬ ካብታ ዘለትና ኣነ ንህዝበይ ንዓደይ ንሰራዊተይ ዝተፀገመ ዝተፈናቐለ ዝብል ሰብ እዩ። ኣነ ሓሳድ ኮይና ኣይፈልጥን ወይ ንባዕለይ ጣዕመኒ ኢለ ኣይፈልጥን። ነቨር ኤቨር ና እንድሕር ናይ ብሓቂ ሓገዝቲ እንድሕር ኮይንኩም መርሃዊትን ሰሊና ዋዕሮን ክእትወን ቮት ግብርለን ጎበዝ። እንድሕር ናይ ብሓቂ ብዓድኹምን ብደቂ ዓድኹምን ተሓሙ እንድሕር ኮይንኩም ነዚአን ክልተን ክእትወን ቮት ግብርዎን። እሺ ክቡራትን ፍትዋት ተኸታተልቲ እዛ ቪድዮ ከምዛ ዝረኣኹማ ትመስል እንታይ እዩ ዘሎ ብሓፂሩ ኣምራ ሰማይ ኣዶናይ ሲ ንባዕሉ ኣብ ካሊእ ስራሕቲ እናውዓለ ንባዕሉ ምንም ዘይዛረብ ቮት ግበርኒ ኢሉ ዘይዛረብ ሲ ኣነ ንምንታይ እየ ስለ ኣዶናይ ከምዚ ድምፂ ዝኸውን እዩ ዘሎማ ብመጀመርያ ኣዶናይ ንዓኻ ድምፂ ኩነኒ ኣይበለካን ንማንም ሰብ እውን ድምፂ ኩነኒ ከምዚ ሓግዘኒ ዝበሎ ሰብ የለን። ኣዶናይ ዝጓዓዝ ዘሎ ብናይ ባዕሉ ኮንፊደንስ ብናይ ባዕሉ ኣካይዳ እዩ ዝኸይድ ዘሎ። ህዝቢ ከዓ ንዑ መሪፁ ንዑ ደስ ስለ ዝበሎ ኩሉ ህዝቢ ከዓ ብስራሕቲ እውን ስለ ዝኽተሎ ንዑ ይመርፅ ኣሎ ማለት እዩ። ባይዘ ወይ ከምዚ ንባዕልና ተጋሩ ኮይንካ ምትሕሳድ ደስ ይብል። መርሃዊትና ሰሊና ዋዕሮ ኣይተመረፅዎን ዝበለ ሰብ የለን። ኩሉ ሰብ ከዓ ይመርፀን ኣሎ፣ ኩሉ ትግራዋይ እንዳኣተወ ይመርፀን ኣሎ እዩ ዝከኣሎ ይገብረለ እዩ። ከም ኩልና ከም በዓለይ እውን ንኩሎም መሪፀ ኣነ ማለት እዩ ከም ተጋሩ እና ባይዘ ወይ ቲክቶክ ክሪኤቲቭ ኣዋርድ ናይ ባዕሉ ሕግታት ኣለዎ። ሓደ ሰብ ወፂኡ ብዙሕ ግዜ ምረፅኒ ከምዚ ግበርኒ ክብል እንዳሃለወ ካብቲ ባዕሉ ካብቲ ውድድር ይወፅ እዩ፣ ካብቲ ውድድር ሪሊዝ ይግበር እዩ። ስለዚ ምስሩም ክኸውን ዘለዎ ከምኡ እዩ። በቃ ናይቲ ውድድር ስነ ስርዓት ከምኡ ክኸውን ዘለዎ ወላ እታ መወዳድርቱ እንተሪእካያ እውን እኮ ብዙሕ ግዜ ምረፅኒ ዝበለቶ ናይ ምረፅኒ ኢላ ብዙሕ ዝውፀቶ ቃላት የለን እታ ዩቲናስ ማለት እዩ። ስለዚ ንስኻ ብከምዚ ክትቃወሙ ኣይነበረካን። በርግፅ እንተኾነ ድምፂ መኾንካ ይነርካ ንኩሎም ድምፂ መኾንካ እዮም ነርካ ኣይኖ እንታይ ከም ዝኾነ ኣየርዳእንን ዝሮ ናይ ተጋሩ ንባዕልና እንተሓሰብና ዝሮ ማለት ህዝቢ ድሕር መሪፅዎ ማለት መብዛሕትኡ ቪድዮታቱ ይርአ እያ። ኣነ ብጣዕሚ የለ ኣድንቐ ኩሉ ቪድዮስ ኣብ ሰብ ለለዎ ሓገዝ ብዝተፈላለዩ ቪድዮታት ሒዙ ይመፅ እዩ። ብጣዕሚ ፈጣን ወዲ እዩ ማለት እዩ። እናስ ከምዚ ዓይነት ዝበለ ሰብ ጓል መርሃዊትና መን ይለሎ ሰሊና ያው ሰና ብጣዕሚ እንጎዛት ግን ድሮ ነቲ ፅቡቅ ኣለዎ ድሊ ዝበሃል ክምረፃ ካል ኣይነስም ኩሉ ምምራፅ ይከኣል ይኮ ሓደ ምርጫ ግን ድማስ በርቲዕ ዝወፀ ሰብ ጠንካራ ሰብ ድማ ትረክብ ከለሃ ክበራታታዕ ዘለዎ እምበር ንምንታይ ተባሂሉ ወይ ከዓ ሃብን ልገደዳ ኣለዎ ሞስ እሱ ንምንታይ ዘይፀንሕ ዛ ዓይነቱ ወግዒ እያ ዝረኸም ኾን ኣይነበረይ ብወገነይ ኣነ ብጣዕሚ በቱ ስራሕቱ በቱ ቪድዮታቱ ኣዶናይ ብጣዕሚ ባይዚ ወይ ናይ ኦመር ሓሳብ እንታይ ድዩ በዓሉ ሲ ንምንታይ ምረፁን ዘይብል ወፂሲ ምረፁን ዘይብል ናይ ምረፁን ቃላት ናይ ቅስቀሳ ቃላት ዘየውፅእ እንተኮይኑ እንድዩ ብሓፂሩ እቲ ዋላ በዓሉ ሕግታት ኣለዎ እቲ ውድድር ሕግታት ኣለዎ። ስለዚ ኣብ ውድድር ምረፁን ክትብል ይትኽእል በቲ ስራሕካዮ ስራሕቲ ህዝቢ ርኡ በዓሉ ዝመርፀካ ኣዶናይ ዝኸዶ ኣካይዳ እውን ትኽክለኛ ስነ ስርዓት ዘለዎን ነቲ ክራይቴርያ ማልኡ እዩ ዝኸድ ዘሎ ማለት እዩ። ስለዚ መራዊትና ሰሊና ከዓ ከይትመርፅዎን ዝበለ ሰብ እውን የለን። ክምረፅ ኣለዎን ሰብን ክሰራ ኣለዎን ከሸንፍ ኣለዎን ኩሎም ክስርዑ ኢና ተስፋ ንገብር እና ፋሚሊ ብዝኾነ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ነዚኦምን ከምዚኦምን ዝመሃሰብ ነይሮም። መደብና ከመይ ፈቲኹሞ ዶ ተፈቲኹሞ ላይክ ግበሩ ያው ፋሚሊ እንድሕር ተመችኩም ዚ ቪድዮታት እዚ ብቐፃሊ ድማ ካብ ዝበለፀ ማለት ካልኦታት መስሓቅቲ ቪድዮታት ሒዝና ወይ ድማ ብኻልእ ዓይነት ምፁናት እንትኾንኩም እውን ብዝተፈላለዩ ስራሕቲ ንመፀኩም ኢና ላይክ ሰብስክራይብ ከምኡውን ፀገምቲ ሃሊና ክንገብሮ ዝግበአና እንተሃልዩ ድማ ኣብ ኮሜንት ፃሕፉልና እና ይመችኩም ፋሚሊ ያው ብጣዕሚ ንፈተኩም ብጣዕሚ ነኽብረኩም ግን ነዛ ቪድዮ እዚኣ ትሪኡ ዘለኹም ዝኾንኩም ይኹን ሰባት ዘየገድስ ሓደ ኮኑ 10 ኮኑ 20 ኮኑ 100 ኮኑ ላይክ ምግባር ኣይትረስዑ። ኣካውንትና ፅቡቅ ስለዘየለ
لايك مقارا يترسعوا لايك ناقوركم أبراتات أنا بقصة حاك نمسكم تلالي ونجار نحن هاللي ويكع كلاب كنقبرو ندل السو نراليو منشن قورنا سلامكم بزحزح لنا بيس